بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حميد يا معيد يا غني يا مغني هو الله يا مجيد يا رشيد يا مبدئ يا معيد هو الله يا قادر يا مقتدر يا مقدم هو الله يا ظاهر يا باطن يا مؤخر هو الله يا فاطر يا بارئ يا مصور هو الله يا محصي يا مبدئ يا مدبر هو الله يا حكم يا حليم يا حسيب يا الله يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم هو الله يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو العلي الحكيم الله لا إله إلا هو السميع العليم الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الواحد الأحد الله لا إله إلا هو الفرد الوارد الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن الله لا إله إلا هو الأحد الصمد الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو العزيز العليم الله لا إله إلا هو الحنان المنان الله لا إله إلا هو القادر القاهر الله لا إله إلا هو الرافع العليم الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم الله لا إله إلا هو الملك القدوس الله لا إله إلا هو الحميد المبين الله لا إله إلا هو الباعث الوارث الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم
وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين يا الله يا حميد يا معيد يا غني يا مغني هو الله يا مجيد يا رشيد يا مبدئ يا معيد هو الله يا قادر يا مقتدر يا مقدم هو الله يا ظاهر يا باطن يا مؤخر هو الله يا فاطر يا بارئ يا مصور هو الله يا محصي يا مبدئ يا مدبر هو الله يا حكم يا حليم يا حسيب يا الله يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم هو الله يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو العلي الحكيم الله لا إله إلا هو السميع العليم الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الواحد الأحد الله لا إله إلا هو الفرد الوارد الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن الله لا إله إلا هو الأحد الصمد الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو العزيز العليم الله لا إله إلا هو الحنان المنان الله لا إله إلا هو القادر القاهر الله لا إله إلا هو الرافع العليم
إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.